اي عادش بيه. طردوني apparemment. يا سيدي، جاء وقت حكم. donc كل ما نسمعوا السيرين هذيا فما حكم. شفت الحكم، الاحكام اللي قاعدين معناتها نقولوا فيها هذيا من افعالكم ومن تصريحاتكم. donc هذاك علاش الناس تويك اللي يتفرجوا فينا راهم متشمتين في الاحكام. حكم توا هو هيفا الحبيب. هاي مش باش نقرا، تفضل اقرا واحدة. اقرأي بصوت عالي. Déclaration d'amour الأكثر واحد beau gosse في البلاتو. أب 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 جدا. شبيك سكت؟ معني أنا نختار شكون نحب. تختار واحد من اللي موجودين les chroniqueurs، تعمل له déclaration d'amour، تلقاه beau gosse ولا حتى animateur زيد، وتهدي له اغنية. زدت انا فازة. هاو الطاهر موجود ينجم يغني. تحية ليه الطاهرة. وين نغني؟ انا اكثر واحد نجم اليوم نعملوا une déclaration d'amour في البلاتو قدور. ليه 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 بكري شوية كانوا يتعاركوا. ليه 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 انا ما عادش نواصل التجربة هذه. يا اخي يا بنتي كنت نقول لك على الاسواق وكذا. الحقيقة معناها نغني لك انا راه normal ما يقلقنيش. الحقيقة ما الحقيقة قدور قدور اكثر واحد مزيان، عنده une présence، عنده كاريزما. بالحق نحكي sincèrement قدور معناتها شبيك. سيبوني راني نرعش بكلي انا تو. اجا قدور، اجا قدور، نرعش. اجا قدور لطف عليك، اجا اجا. هاي جاي ما سايبكم اليوم. اجا خلينا نحي. اجا هاي فيجا هاي. ليه هذايا ملعوبه. لا لا تفضل. ليه شنو تفضل؟ لا لا تفضل والله ما صار. تفضل تفضل هاني في بلاصتك انا. هذايا حب ما فماش لعب مع الحب، واحنا في جمعة الحب. اسمعني سهيل بالله بالحق. ليه مش انت مش تتكلم، هي مش تتكلم عندها déclaration. تاع النمر ما شاء الله، انثى النمر ما شاء الله. يلا هاي. لا عاود قلت؟ هيفا هيفا بحذاك قدور تعطيه ال déclaration تاعك. ما عنديش عليه معناتها bon حكم تقولوا حكم. قدور لله تبارك الله راجل مزيان برشا، عندك حضور، عندك كاريزما. شكرا. وتعجبني على الاخر ونحبك. بالحق شوف الحب كي يضرب ابو قلب. بالحق تحكي بالرسمي هيفا؟ بالحق نحبك والله حتى انا نحبك معناها مع زميلتي وعشيرتي يعني وبدينا مع بعضنا فهمت؟ ونحبك ربي يفضلك. هلا حتى نحب حب في الله يعني. حب في الله ما لفيش مال. راهو اذا تحب حب في الله، واذا تبغض ابغض في الله، à part هذايا مش بداو واضحين. فهمت؟ اي هكا رجلين مشاوك باهي تنجم ترجع لبلاصتك. والله هذه فرصة أيوة. بالحق باش ينقصك الحدة اللي بيناتكم. لا لا ما بيناتناش حده خويا. اسمعني بربي لحظة خلينا نوضحوا حاجة للسادة المشاهدين. هيفا قالتها وفي قداش من برنامج وفي الاولى هنا وقالتها وكتبت وعملت. رانا نختلفوا في الاراء ولكن راهو اصدقاء. هي راكي تغلط نفيقها، كي نغلط انت تفيقني وخيان. لكن اختلاف في الاراء، هي عندها خلفيتها وانا عندي خلفيتي، هي عندها فكرها وانا عندي فكري. لكن ديما دائما وابدا بما ان عزيزه عليا راهو ديما نحبها في صوره باهيه، نحبها. واختلاف الاراء لا يفسد للود قضية. Justement باهي. امراة رقيقه وجميلة قالت لك احبك، باش تجاوبها باغنية. باغنية. افتح افتح شوية كردي. لا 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 لا. تصفيق الجمهور. قلبي اللي حبك ما ينساك حتى لو عاشوا العذاب، يعيش بعمره يتمناك، محال يحسب ليك حساب. تمنيتك ليا تكوني خليلة تداويني تضمد لي جروحي، ونعيشوا ليلة من ألف ليلة تهنيني بقربك يا روحي. شكرا. هلا حبيت نألف فيك حكاية، رجعت بفكري مكان الماضي، لقيته اسمك وسط رواية نهايتها القلب عليك راضي. تصفحت قريت وباغي نفهم ما جابك ليا، قولي علاش ملكتيني ما رضيتش تقسم، لا سلتي حتى كيفاش. شكرا. الله الله على الحب في جمعة عيد الحب اللي ما نحتفلش بيه. هو محلاه عيد الحب ان شاء الله، en tout cas ايامنا كلها حب، que ce soit معناتها الطرف المقابل، que ce soit امك، بوك، خواتك، حب اي نوع نتاع حب بين امراة وراجل معناتها. هذا دليل انه انسان كي نحبوه راه فما تسامح بينات بعضنا الكل، بينات المجتمع التونسي الكل، بيناتنا احنا في العائلة. donc بالمحبة نجموا نقدموا، نجموا نحبوا بعضنا، ونجموا نجموا معناها نواصلوا في حياتنا العادية، وذاك علاش باش نسامح. بالله كلمة والله فاجئتني هيفا، خاطر كل من تكيها في تصريح ولا حاجة الا وتكون ردة فعلها يعني بكل تربيه وبكل تلقائية. والله نحب نحييك هيفا، بارك الله فيك. يلا برافو، نحييك على قلبك الطيب فقط.